وفي أحد الرحلات الميدانية في مدينة راسوك عثر فريق ناشونال جيوغرافيك أبو ظبي على مخلوق نادر غريب جدا يمشي وكأنه أبو بريس. بعد البحوث والدراسات العلمية اكتشفنا عن ماهية هذا الكائن الغريب، وسيشرح لنا العالم الفيزيائي داركن عن هذا الكائن. إن الذي أمامكم يدعى بالمكمبر، عبارة عن كائن مصخم ينتمي إلى قسم السحال والزواحف، ينبطح على بطنه باحثا عن فريسة لاصطيادها، ويتواجد في أماكن الجبال وأماكن نزول الدروب. يتغذى هذا الكائن الغريب على الحشائش والطاوات والسكوبات، والتي أمامكم هي عبارة عن أنثى مكمبرة. ابتعدي أيتها الزاحفة، تف عليك يا فتاة صعلوة الخيسة، ابتعدي عني، إنها في فصل التكاثر وأنا خائف جدا. Oh, hello there! Oh, hell no! I'm dying. Help me. Help me. No. Do it. No. Why are we still here? Just to suffer every night. No! God!